ممكن تقول لي الفرق بين الريف والهايبريد والاي في؟ ماشي، خلينا الاول في الهايبريد. الهايبريد فيه نوعين، هايبريد عادي وهايبريد بلاج ان. اولا الهايبريد العادي بيكون فيه موتور بنزين مسؤول عن الحركه ومعاه موتور كهرباء صغير، وما ينفعش تشحنها لانها بتشحن عن طريق الحركه وعن طريق الفرامل، والعربيه هنا بتكون شغاله مزيج ما بين البنزين وما بين الكهرباء، ودي حاجه هي بتتحكم فيها اوتوماتيك وما ينفعش تفصل البنزين عن الكهرباء. يعني لو بطاريه الموتور الكهرباء باظت العربيه هتعطل. الميزه في الهايبريد العادي ان هو بيوفر بنزين وبيزود قوه الموتور. تاني حاجه البلاج ان هايبريد، موتور بنزين اساسي مسؤول عن حركه العربيه، معاه موتور كهرباء كبير مسؤول برضه عن حركه العربيه. بينفع تشحنها عادي في محطه الشحن او في البيت، وينفع تفصلها وتستخدم الموتور البنزين بس او الكهرباء بس. ولو البطاريه باظت هنا العربيه مش هتعطل لان هي هتمشي على الموتور البنزين. الميزه في البلاج ان هايبريد ان هو عملي اكتر من الهايبريد العادي، وبيوفر طبعا في البنزين وبيزود قوه الموتور، بس اكيد سعره اغلى من الهايبريد العادي. خلصنا الهايبريد، يلا بينا ندخل على الريف. ريف يعني رينج اكستندر اي في، يعني زياده المدى الكهربائي. والريف بيتكون من موتور بنزين وموتور كهرباء، بس الموتور البنزين هنا مش مسؤول عن حركه العربيه لانه هنا بيكون مولد كهربائي بيشحن البطاريات وبيمشي الموتور الكهرباء. وطبعا ممكن تشحن البطاريه بتاعتها عادي من البيت او من اي محطه شحن. اكبر ميزه فيها انك هنا عربيه كهرباء بالكامل، بس معاك جنريتور على طول بيشحن لك البطاريه، وبيخليك مش محتاج تقف في اي محطه شحن او حتى تشحن في البيت. انما لو انت مش حاطط فيها بنزين مش هتخش البنزين العاديه، بس هتخش تشحن من اي محطه كهرباء. سعرها طبعا بيكون اقل من العربيات الكهرباء بالكامل، وده لان البطاريه بتاعتها دايما بتكون برينج اقل من العربيه الكهرباء بالكامل، بس بيحط لك فيها موتور بنزين سعره اقل من البطاريه الكبيره علشان يوفر في سعرها. خلصنا الريف، ندخل على الاي في اللي هي العربيه الكهرباء بالكامل. ودي بالنسبه لي افضل حاجه لان انا هنا تخلصت من التكنولوجيا القديمه اللي هو الموتور البنزين، صيانه وزيوت وسيور وبوجيهات، وبقيت متطور اكتر ومعتمد على الكهرباء بس. انما ما عنديش مصاريف كهرباء ومصاريف بنزين. المواتير الكهرباء بالكامل بتكون صيانتها اقل بكتير، وكمان البطاريه بتاعتها بيكون المدى بتاعها اكبر وتقدر تشحنها على الشاحن السريع او البطيء. الشاحن السريع بيكون في الطوارئ، انما الشاحن البطيء طبيعي ان احنا نستخدمه لان هو اللي بيخلي عمر البطاريه اطول وبيحافظ عليها. وبس كده، صباح الفل.